Coucou, coucou, coucou. السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في une nouvelle vidéo sur ma chaîne YouTube. شوفوا لي هذا المنظر الرائع تاع هاد الميني بسبوسه ولا البسبوسه الفردية، تجي بنينه بنينه. D'ailleurs هنا شوفوا قسمت لكم حبه باش تشوفوا كيفاش تجي مرمله، تجي مشربه بهذاك le sirop. Vraiment وصفه لازم ديروا لها enregistrer puisque راه جاي رمضان، تلقاو وصفه البسبوسه تاعكم عندكم. كيما قلت لكم ناجحة 100%، juste تبعوا معايا الخطوات. هنا مقادير اقتصادية متواجدة في كل بيت. عندي زوج حبات بيض كاملين، نص كاس سكر اللي هو sucre cristallisé، نص كاس زيت، كاس غير ربع حليب، نص كاس jus d'orange اللي هو عصير البرتقال. بنفس الكاس نعبرو كاع المقادير ونزيدو زوج كيسان تاع سميد يكون رقيق كامل، sachet et demi de levure chimique، وزوج مغارف كبار تاع noix de coco. في un récipient هنا راني درت زوج حبات بيض كاملين، نزيدو لهم هذاك النص كاس تاع sucre cristallisé، سكر عادي حبيبات، نخلطوهم جيدا حتى يتمازجوا وهذاك الخليط يولي شوية clair. Voilà، هنا راني سرحت لكم la vidéo و en même temps راني نقول لكم في المقادير. نزيد هذاك النص كاس تاع الزيت، نزيد نخلط باش يتجانسوا المكونات، ومن بعد نزيدو كاس غير ربع تاع الحليب ونص كاس تاع عصير البرتقال. هنا تنجمو تشرو برتقال وتعصروه ولا هادوك les jus الواجدين. Voilà، نخلطو très très bien المكونات ولا المقادير، ونزيدو زوج مغارف كبار تاع noix de coco. هاد noix de coco لمسه اضافية مني انا باش البسبوسه تجي منكهه وتجي فيها هكا واحد la texture هكا شغل مقرمشه، هكا حاجة شابه، vraiment un goût spécial. نزيدو زوج كيسان تاع السميد اللي يكون رقيق، انا درت semoule fine، وال sachet et demi de levure chimique اللي هي خميره الحلويات. انا هنا نسيت ما درتش النصف، بصح من بعد زدته. نخلطو بال fouet ولا بالمضرب اليدوي حتى يتمازجوا كامل المكونات. Voilà، نزيدو الكأس الثاني تاع السميد ونخلط. هنا donc ça dépend السميد تاعكم الا يشرب ولا ما يشربش. انا هنا حسيت شوية الخليط جاني شوية سائل، زدت environ هكاك واحد المغرف كبيرة تاع سميد واحدة اخرى. Voilà، وخلطت جاني الخليط سوا سوا. Donc soit تدي لكم زوج كيسان تاع سميد ولا تدي لكم زوج كيسان ومغرف. راكم تشوفوا هنا الخليط كيفاش راه داير. وما تنساوش القرصه تاع الملح. Voilà، راني نخلط جيدا باش هذاك السميد يتمازج مع المكونات. De côté نكون موجده القوالب ولا les moules اللي غادي ندير فيهم البسبوسه. هنا دهنتهم بالزيت، رشيتهم بالسميد، وباش ن assurer باش البسبوسه ما تلصقش زدت لهم هذاك ال papier cuisson هنا غير pour assurer que البسبوسه ما غاديش تلصق لنا. نعمر هذوك les moules ولا القوالب très très bien. هنا شوفوا القوالب تاوعي شوية كبار، donc عمرت لي هكاك واحد 9. الا كانوا القوالب تاوعكم صغار تعمر لكم 10 حتى ل 12. Voilà، و bien sûr نديروهم يطيبوا في un four déjà يكون مسخن من قبل، يدو لكم 15 دقيقة حتى ل 20 دقيقة، تشعلوا لهم من تحت. كي يطيبوا طفوا وتزيدوا تشعلوا لهم من الفوق باش يتحمروا. شوفوا هنا كيفاش جاو محمرين، جات فيهم هذيك la dorure هذيك الشابة. جاو bien bombés، جاو بزاف بزاف شابين. déjà الصورة راهي تعبر كيفاش، ولا la vidéo راهم يبانوا كيفاش جاو ناجحين. هنا درت لهم un sirop خفيف، خدمته juste بكاس سكر وزوج كيسان ماء، خليتهم يعقدوا شوية وشربتهم بهذاك le sirop. Voilà، راني نشرب فيهم très très bien ب le sirop. Voilà، حتى يتشربوا جيدا هذاك ال sirop. نخليهم de côté ومن بعد ندير لهم التزيين ولا la décoration. هنا la décoration كيما تبغوا نتوما. Voilà، انا غادي نوري لكم la décoration اللي درتها، حاجة بسيطة ما تدي لكمش الوقت بزاف. كان عندي هنا noix de coco مع les amandes effilées و confiture d'abricot. هنا قلبتهم، دهنت هذاك الوجه تاعهم بال confiture d'abricot وزينتهم ب noix de coco و ب les amandes effilées. تنجمو ديروا des cacahuètes concassées اللي هو الكاوكاو يكون concassé، ولا اي حاجة تجي في خاطركم زينوا بها. Voilà، هنا كيما قلت لكم هاد الوصفة تجي ناجحة بزاف، نتمنى تجربوها. Voilà، شوفوا كيفاش تنجموا même ديروا des cerises هكا confites ولا باش تعطي لون شباب. Voilà، هنا نكمل كاع الحبات بنفس الطريقة. وكنت وجدت un présentoir هكا درت فيه des caissettes، les caissettes هادو spécial تاع هاد les moules ولا هاد القوالب، وستفتهم فيهم. Voilà، دوك تشوفوا معايا في la vidéo كيفاش خرجت النتيجة. Voilà، هنا راني نوري لكم باللي درت في الحواف les amandes effilées وفي الوسط درت noix de coco. Voilà، كيما قلت لكم درتهم في هاد le présentoir، الشكل تاعهم جا شباب. ديروا لي j'aime، دعموني، commentaire، نقول لكم مازالوا كاينين الوصفات. Bye bye، à très bientôt.